اوبا يه. الله ستر. ايدك يا خميس. منيح ان هي باكيت ماضي. بعدين بتصير تسب على ابن عمك. انا باخذ المسبات عليك عليك. والله والكاميرا الساعة إذا طبت في يدك الساعة الكاميرا بتسجل أخرى ثنتين مش واحدة. بسجلن؟ الثنتين بيسجلن. طبعا هذا صيد اليوم على 7:11 دقيقة الصبح طلع هالنشمي هالغزال هذا. يعطيك العافية أبو عمي.